عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: إذا تقطعت التجارات والطرق وكثرت الفتن خرج 7 علماء من آفاق شتى على غير ميعاد، يبايع لكل رجل منهم 314 رجلا حتى يجتمعوا بمكة فيلتقي 7، ثم يطلبون المهدي بمكة فيدركونه ويبايعونه بين الركن والمقام. رواه نعيم بن حماد. من خلال هذا الحديث يتبين أنه عند ظهور القلاقل والفتن والحروب والتحالفات الدولية وتقطع الطرق والتجارات يظهر عند ذلك علماء من عدة دول، من الجزيرة ومن العراق ومن الشام ومن مصر ومن اليمن ومن غيرها، من يعرفون زمن ظهور المهدي من خلال الأحاديث والأحداث والوقائع، فيجتهدون على إقامة أعمال الدعوة لإظهار الإمام المهدي عليه السلام، فيعدون الأنصار كل عالم معه 314 ويأخذون منهم بيعة العلماء ويحثونهم على المسارعة، فيقوم الترتيب في حركة الأنصار على قدم وساق. وعند استيفاء شروط الأحداث الزمانية يتحركون إلى مكة وحدانا وزرافات ومن كل البلدان، ومنهم من معه زوجته وأمه وأخته وابنته ولهن مثل الذي عليهن. روي في الحديث: يبايعه 314 رجلا فيهم نسوة. سيأتي الأنصار والأنصاريات من كل البلدان، يختص بذلك أهل اليمن لما ورد في الحديث أن المهدي يخرج من بينهم من كرعة وجرش. فيا أيتها الأنصارية، انظري أين يكون مكانك وموقعك وما هو دورك، فاسجدي لله واقنتي وابتهلي إليه أن يصطفيك من السباقات وأن يختارك من الأنصاريات، واعقد النية على النصرة والدعوة والبيعة، فإن الأجر عند الله عظيم والاختيار جليل، وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. وحذاري حذاري أن تصد عن سبيل الله وعن بيعة المهدي ولي الله، أو تمنع زوجك أو أخاك أو أباك أو ابنك من الهجرة إليه والبيعة له والنصرة له، فربما حرمت أجر الدنيا والآخرة، وأبعدك الله وأقصاك وطردك من رحمته وجفاك وحرمك من فضله وشناك وأحبط عملك وما هداك. وأقول لكل معارضة معاندة محاربة: كوني كيف شئت وقولي. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: إذا تقطعت التجارات والطرق وكثرت